اي حياتي، باعي، سويت لك طماطة بالدهن وطقيت كم بيضة فوقاهن، اكلي بالعافية، هاي وصفة خاصة مال مشاعر. اوي عمري، ايش قد طيب يبين، عاشت ايدك. من نتزوج اريدك هم تسوي لي هيك اكلات، ترى اذا ما تسوي لي هالاكل هذا ازعل. حبي، دخلي هذا ابوك الظالم يقبل نتزوج، انا مو بس ريوق اسوي لك، كل شيء اسوي لك، واغسل مواعين، واغسل ملابس همينه، ست البيت اصير لك، حتى الجامات المعهن. اوي حبيبي، ترى اذا نسيت هالوعود وما وفيت ويايا بيهن راح اذكرك اني. اوف. ها حبيبي، انت خليت الحيوانات بالقفص؟ تعرف اني كلش اخاف منهم. لا حياتي، ماكو داعي تخافين، التمساح خليته بالحوض والحياة خليتها بالعلبة وسديتها، يعني ماكو شيء ابد، لا تخافين. يلا حياتي، اشوف القطار اجى عن دي دي دي. عمري، انت اذا كل يوم تدللني هيجي بالعسل، يعني انا شلون راح اشتغل بعد عارضة ازياء؟ حياتي، اكو شيء اسمه عارضات حجم خاص، راح تصيرين عارضة بالاحجام الخاصة، شكو بيها؟ انت حلوة بكل الحالات. اعطيني بوسة شو. حبي، وخر ايدك من ظهري شوية، شبيك من الصبح؟ ترى انت تدغدغني هيك. حياتي شبيك تخبلتي؟ شكو؟ هاي ايديناتي قدامك. شنو؟ ايدك هنا؟ حبي، لعد شنو هاي اللي دا يطلع من ظهري هيك؟ ها؟ كوبرا وينها؟ حيا. حبي، بسرعة خذها من ظهري، بسرعة بسرعة بسرعة، طلعها. اوقفي حياتي، بس اعطي مجال، اوقفي. هسه اوخرها. اوف، اوي. دوقفي يا معودة، ما تقولي لي شبيك تصيحين، خوفتين الحيوان خطية، ما يصير هيك. عارف انت ايش تخربط؟ انا متت من الخوف وضجت من حبك للحيوانات، ضجت عاد، كافي كافي. تمام حياتي، عادي تصير هالسوالف، بس لازم احنا نكبر، ما نزعل على كل شيء. شوفيها ايش قد حلوه، ايش قد cute. تعالي بوسي اختك، تعالي صالحي. يا عمري، ترى اني ما اريد هاي الحيوانات بالبيت، يا اني بالبيت يا هما بالبيت، وبعد ما اخطي خطوه وهم هنا وخلص. حبي لا تسوين هيجي، يعني هسه اني المن اعطيها الحيوان؟ منو راح يقبل ياخذه؟ بابا حبيبي، اذا انت راح تنطيه هيجي بهالطريقه هاي ما حد راح يقبله منك، بس اذا نغلفه ونخليه هديه وننطيه لواحد ما راح يقدر يرجع الهديه. اوف. يعني انت هيجي تقولين؟ اوف. كوبرا تعال تعال، خلي غلفك اسويك هديه واهديك لعمك علي كمال. يلا امشي امشي يلا. حياتي.